عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نديرو التصحيح ديال ليكزيرسيس اللي شفتو في البدايه ديال الفيديو كونسيرنون لي موتور اسينكرون، اكزيرسيس اللي خديناه من اكزامان فان فورماسيون. بالنسبه لهذا ليكزيرسيس بطبيعه الحال خصنا نفهمو هاد لو سيكل هذا اللي هو موتور، كذلك لو تيب دي ديماراج ديال لي موتور مهم. قالوا لنا انه الموتور M1 عنده ديماراج ديريكت ان سونس دو مارش، وكذلك M2 ديماراج ديريكت ان سونس دو مارش، باش نعرفوا حنا الشيما دو كوموند ديالنا والشيما دو بويسونس كيفاش غنديرو نصايبوها. نشرحوا هاد لو سيكل. قال لي انه ملي نابوي على S1 لو موتور M1 غادي يديماري، داكور. من بعد اون طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند لو موتور M2 عاد غادي يديماري ويخدموا بجوج، داكور. ملي دوز 30 سكوند على الديماراج ديال M2 على الديماراج ديال M2، داكور، لي دو موتور غيحبسوا بجوج في خطا. سي بون. نعاودو، ملي غنابوي على S1 M1 غادي يديماري، من بعد 10 ديال الثواني M2 غادي يديماري وغادي يخدموا بجوج اونصومبل. من بعد ما يديماري M2 30 ثانيه وغادي يحبسوا يعني في خطا. وقال لي كمعلومه اخرى انه لو بوطون داري كتاريتي ديال السيستم كامل، و الغولي تيرميك ديال كل موتور يعني كيبروتيجي، كل موتور عنده غولي تيرميك ديالو كيبروتيجيه. وإلا كان عندي ان بروبليم في اون يعني في واحد ما بين لي موتور بجوج كيتاريتا السيستم كامل. دونك هادشي كامل غادي نحاولوا نطبقوه في الشيما دو بويسونس والشيما دو كوموند. بالنسبه للشيما دو بويسونس غناخدو الريزون L1 L2 L3. هنا سيكسيونا، هنا غناخدو KM1 بالنسبة للموتور M1. هنا غولي تيرميك اللي كيبروتيجي الموتور M1 غادي نديرو F1، وهنايا لو موتور M1. هنا M1 هنا U1 V1 وهنا W1. هادي بالنسبة للموتور M1. Une fois excita KM1 le moteur M1 on marche. Il désexcite KM1 le moteur M1 يعني m'arrêter. غنشوفو دابا بالنسبة ل M2 نفس الطريقة. ناخدو كونتاكتور KM2، هنا KM2 ناخدو هنايا غير غادي ندير لا ليزون بين الفاس L1 L2 L3. هنايا غولي تيرميك F2، وهنايا موتور M2. Non, U1 V1 W1. هادي بالنسبة للموتور M2. هادي الشيما دو بويسونس ديالنا شرحوها. من بطبيعة الحال نسدو السيكسيونور. ملي تيكسيتا KM1 لو موتور M1 اون مارش، ملي تيكسيتا KM2 لو موتور M2 اون مارش. علاش درنا هاد الشيما هادي؟ حيتاش قالو لينا لي موتور بجوج راهم ديريكت و ان سونس دو مارش، يعني ديريكت كنبرونشيو بما انه ديماراج ديريكت ديريكتومون كنبرونشيو الريزو في لو موتور. غنشوفو دابا بالنسبه للشيما دو كوموند. هنا في لي رولي تيرميك بالنسبه لي كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال لي رولي تيرميك بجوج، غنرجعو للمعلومه اللي قالوا لنا في ليكزيرسيس بلي انه اون فوا يوقع ان بروبليم يعني واحد في لي موتور بجوج، يعني هذا الموتور وهذا الموتور خص لو سيستم كامل يوقف، ماشي غير هذاك لو موتور بوحدو، داكور. دونك الا وقع ان بروبليم في واحد parmi هاد لي موتور بجوج خص يحبس السيستم كامل.
داكشي علاش يعني هنا غناخد كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال لو ليتريميك ديال الموتور الاول، يعني اون سيري مع كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال موتور ثاني. باش نعرف علاش الا وقع لي ان بروبليم في هذا الموتور، وقع ان سورشارج، هذا لو كونتاكت هذا لو ليتريميك غيبروتيجي، دونك غيحل غيديزيكسيتا، وهذا لو كونتاكت غيتحل. دونك اوتوماتيكمون يعني قبل ما نكملو غادي تحل، غادي يحل هذا لو كونتاكت الا تحل، دونك لاليمونطاسيون ما تبقاش دايزه على السيستم كامل. ونفس الطريقه بالنسبه للرولي تيرميك الثاني، الا وقع ان بروبليم في هذا الموتور، وقع ان سورشارج، هذا الرولي تيرميك غيديزيكسيتا، هذا الكونتاكت غيتحل وما يبقاش لاليمونطاسيون دايزه السيستم كامل. دونك السيستم كامل غادي يوقف. نكملو، غناخدو بوطون بوسوار، بوطون داري، بوطون بوسوار داري، ها هي اس 0 تالي اس 1 بالنسبه لا مارش. هي اللي غنزيدو هنا اس 1 بالنسبه لا مارش. ديريكتومون قلنا هاد الموتور غتخدم لينا لو موتور ام 1، غنديها ديريكتومون لا بوبين ديال الموتور، لا بوبين ديال كونتاكتور كا ام 1. نفس بطبيعه الحال ما ننساش كونتاكت كا ام 1. هذا بالنسبه هنايا هنا، داكور. اون فوا نابوي على اس 1 لو موتور ام 1 غادي يكون اون مارش لو سونس ديريكت. دونك ملي ابي على اس 1 هاد لاليمونطاسيون غتكون دايزه لا بوبين ديال كا ام 1 غتستهدف الكونتاكت، دونك هذا غيكون اكسيتي دونك مستهدف. دونك لو موتور ام 1 غادي يكون اون مارش. مزيان، دابا غندوز، خاصني ندوز اون طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند، خص يخدم الموتور ام 2، خص ندوز اون طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند. هاد لو كونتاكت، هاد الكونتاكتور خص يتيكسيتا. دونك اش غندير، غناخد واحد طومبوريزاتور ديال كا ام 1 هنا، ها هو كا ام 1 ديال شنو، ديال 10 ديال الثواني، هنايا دايره 10 سكوند. غادي يعني هاد لو كونتاكتور غناخد منو اون طومبوريزاتور، ملي دوز اون طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند غيتسد هاد الكونتاكت. هاد الكونتاكت شنو خاصو يدير، خاصو يكسيتي لا بوبين ديال شنو، ديال كا ام 2. داكشي اللي غندير هنا، هي هادي لا بوبين ديال كا كونتاكتور كا ام 2. هذا الموتور ام 1 هنا ام. داكور، نشوفو دابا هاد الجوج ديال الحوايج اللي درنا هنا. ملي نابوي على اس 1 هادي غاتيكسيتا، غتسد هاد لو كونتاكت مع هاد لو كونتاكتور، غاتيكسيتا الموتور ام 1 خدام. قلنا غادوز اون طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند، هاد الكونتاكت غيتسد، دونك هاد لا بوبين غاتيكسيتا، دونك هاد لو كونتاكتور غاتيكسيتا، دونك لو موتور الثاني خدام. من هنا لهنا حنا دابا وصلنا لهاد المرحله هادي، خدامين بجوج. خدام من بعد ما داز 10 ثواني لو موتور ام 2 ديماري، هي هادي. من بعد ما داز 10 سكوند هاد لا بوبين تيكسيتات، دونك سدات لي هاد الكونتاكت، دونك لي موتور بجوج او مارش. داكور، شنو هي الحاله الثانيه؟ الحاله الثانيه هو انه خاص ملي دوز 30 ثانيه، 30 ثانيه على المارش ديال ام 2، خاص لي موتور بجوج يحبسوا والسيستم كامل يحبس. هنا كل واحد غادي يدير الطريقه المناسبه ليه هو، ولكن خاص ضروري تكون يعني غير وتكون لوجيك. لوجيك علاش؟ حيت بعض الخطرات تقدر دير تقدر تصايبها هنايا يعني تيوريكمون، ولكن براتيكمون تقدر يعني ما تكونش يعني خدامه. الوغ غادي نحاول ما امكن نديرو الطريقه اللي تكون يعني نورمالمون لوجيك في براتيك و في التيوري. هنا من بعد ما دوز 30 سكوند كيف ما قلنا خص السيستم كامل يوقف. ناخذ الطريقه الاولى، غناخذ واحد الطومبوريزاتور من كا ام 2 هو اللي غيحسب لي هذيك 30 سكوند. ملي تيكسيت هاد كا ام 2 غيحسب ديك 30 ثانيه، غيحسب ديك 30 ثانيه، وغندير هنايا الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال طومبوريزاتور.
اخويا دابا هنا 30 سكون. نعاودو نابوي على اس ان لاليمونطاسيون دايزه ابوبين ديال كا ان ان اكسيتا غتسد هاد الكونتاكت مع هاد الكونتاكت اللي غتكسيتا. دونك راهو او مارش داكور. غدوز 10 سكوند هاد الكونتاكت غيتسد هاد لابوبين تاكسيتا داكور. ما هذا ما يحلش من دابا. علاش؟ حيت حنا عطيناه شحال 30 سكوند عاد غادي يحل داكور. ملي تيكسيتا هاد ملي يعني هاد الكونتاكت يتسد هاد لابوبين غاتيكسيتا غتسد ليه هاد الكونتاكت ديريكتومون وغادي تسنى شحال 30 ثانيه. ملي دوز 30 سكوند غيتحل هاد الكونتاكت داكور غيتحل. ملي تحل دونك هاد لابوبين ما تبقاش يعني تبقاش اكسيت يعني تولي ديزيكسيتي هاد لابوبين وغتحل هاد الكونتاكت. دونك السيستم كامل غيكون واقف. وهذه هي يعني الحاله اللي قالوا لنا انه خاص اون فوا نابوي على البوطون داري السيستم كامل هي اون فوا نابوي على البوطون داري هاد السيستم كامل ما تبقاش ديزالي لاليمونطاسيون. دونك لي بوبين كامل غيديزيكسيتي. الطريقه الثانيه هي انه نزيد واحد الكونتاكتور واحد اخر داكور اللي هو يحسب شحال يحسب 40 سكوند من 30 سكوند هنا و 10 سكوند هنايا. هذه الطريقه الثانيه. وكاينين طرق وحدين اخرين غير كيف ما قلت لكم انهم خاصهم يكونوا غير ويكونوا لوجيك باش نخدموهم في التيوري ويتخدموا حتى في البراتيك. ونتمنى انه هذا الفيديو هذا استفدتوا فيه وفي التمرين ونتلاقاو ان شاء الله